يا استاذ ممكن نطلع نرسم من بره، نطلع نرسم مثلا الباسكت الاول. بص يا استاذ. لا بص هتقول السيزون مش يظهر يا استاذ السمك بتاعها حرف الصدر تهشير. اس مش تهشير يا عم. السمك يعني. بص معايا كده. اللي انا عملته بالابيض ده هو ده اللي انت شايفه من عندك. ده المسقط الرأس. ده اسمه ايه؟ اسمه منظور ايزومتريك في التليفون. ايزومتريك ثلاثي الابعاد. اما بتبص من عندك اللي انا عامله ده اكيد هو اللي انت شايفه. قول لي ولا لا؟ اهوت يا عم. السؤال يا ولاد، السؤال اللي بره الشغل اللي عملته ده هو ده. صح يعني؟ بس مين اللي يقول لا هو عليه عبد الله اللي عشان تقوى يا استاذ. يا استاذ خلي بالك انت بتدوق زي دي وشها. يعني الابيض ده وده هو ده. لا يا استاذ. تعالى نشوف. ايوه هو يا استاذ. تعالى نشوف. نزل البتاع ده موجود. لا اهو ماشي. لا هو الرسمه صح يا استاذ. امشي اهو. العوجة سنة ده يا استاذ المختار. وانا العوجه اهي موجوده يا روح اهي. ما كسرتش انت. اهي ما تتكسرش انت بص لها كده. بس بتظهر حتى لو اتكسرت اهي زي ايدي كده اهي برضه هتشوف ايدي مش مال يا استاذ. طالما انت باص اكيد ما ايوه يا استاذ. رايح فين؟ ادخل يمين. موجود. موجود يا استاذ. روح. ابيض.